يحكيوا على تاجر متزوج، راجل مبسوط وعنده برشا رزق وخير خمير، اما ربي مش عاطيه على قد قلبه. مرته جات مش ناس ملاح، مش بنت اصل، ما قعدت له الا على هاك الرزيق هذاك، وماذا بها يموت وتورثه. وربي ما رزقهمش اولاد، ولات خايفة لنهار اللي يمد رجله تخرج هي يد على راسها. قالت له اسمع يا ولدي، احنا ما جبناش ولاد، توا نهار اللي تموت لبعد اهلك وماليك يقلقوني على الرزيق ويخرجوني منه نملز. اكتب لي رزقك قبل ما